إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم، نتمنى تكونوا في صحة جيدة. الكثير من السائقين خاصة المبتدئين كيعانيوا من بعض المشاكل أثناء السياقة، مثلا الوقت المناسب ديال الشونجمون دو فيتاس، التحكم في الامبرياج، الغوطاسيون دو موتور. واغلبيه هذا الشيء اللي ذكرت يعني ما كيتمش التعليم ديالو في لي زوطو ايكول، ولما كانتش درايه بهذه الامور السائق كتبقى تسكت ليه السياره يعني حتى تكون هذه المسائل، خاصه في مرحله بروميي بعد الديماراج وفي العقبات. اذا في الفيديو غنشرحوا بعض انواع لي لوفي دو فيتاس وطريقه التعامل مع لي بيدال، يعني لومبرياج، فران، اكسليراتور، لا روتاسيون دو موتور، والوقت المناسب لتغيير السرعه. وفي الاخر غنختموا بمقطع او مقطعين تطبيقيين. اذا نخليكم مع الشرح. كيختلف لي لوفي دو فيتاس ما بين السيارات. مثلا هذا لوفي كنلقاو فيه الار على هذا الشكل، يعني كتحتاج انك تنزل لوفي لتحت ثم دوز على شكل بروميي، وبهذاك تكون دازت مارش اريير. كمثال ديال هذا لوفي كيكون في الجولف 4. كذلك كاين لوفي اخر اللي هو العكس ديال اللوفي اللي شفنا قبل، فيها الار بليس لو تيغي لتحت، يعني انك كتيغي لو لوفي الفوق ثم كدوز على شكل بروميو، بهذاك تكون دازت مارش اريير. كمثال ديال هاد لو لوفي كيكون في سيارات الكونغو. ثم كاين هاد لو لوفي يعني اللي كنشوفو في اغلبيه انواع السيارات اللي كتكون فيها الار على هاد الشكل، كيكون في سيارات الداسيا والبيكانتو وغيرهم من انواع السيارات. دونك برومييرمون كنتاكدوا بان لو لوفي في بوين مور قبل من لو ديماراج. ابخي لو ديماراج فاحنا كندوزو بروميير على هاد الطريقه، يعني اغوش قدام، على هاد الطريقه اغوش لقدام. دوزيام كتنزل ديريكتومون تحت على هاد الطريقه. فواحد الخطأ اللي كيديروا بعض المبتدئين واللي كيكون من بين الاسباب اللي كيخلي السياره تسكت، هو انه لما كيكون بروميير كيبغي يدوز دوزيام كيوقف في البوان مور، ابخي عاد كينزل تحت. ففي هاد الحاله فهو كيدوز كاتخيام ماشي دوزيام، لان بوان مور كتنزلك ديريكتومون الكاتخيام وكتطلعك ديريكتومون تخوازيام. دونك ملي كتكون في لو دوزيام كتبغي دوز تخوازيام، كتمشي لبوان مور كتطلع ديريكتومون تخوازيام، ابخي كتنزل بوان مور كتنزل ديريكتومون كاتخيام، يعني على هاد الطريقه تخوازيام كاتخيام. اي سانكيام العكس ديال البروميير، كتمشي ادغوات كتطلع الفوق. دونك هادو هما لي زيتاب ديال لو فيتاس. بالنسبه للمارش اريير هي العكس ديال لو دوزيام، كتمشي ادغوات وكتنزل لتحت. دونك في اي فواتور دو بواط ميكانيك عندنا اكسيليراتور، فران، امبرياج. بعد الديماراج دائما كنكونوا ماركين على الفران حتى كنتي لو فران اما، اي ابخي امبرياج بروميير. دونك ملي كندوزو بروميير كنلاشيو الفران اي او ميم طون كنطلقو ان بو من لومبرياج حتى تقريبا النص، وفي نفس الوقت كنكونوا اكسيليرين ان بو هنا على الاكسيليراتور تقريبا ما بين 1 و 2. يعني غتشوفوا هنايا غتلقاو ما بين 1 و 2 اللي كتعني ما بين 1000 و 2000 جوج بار مينيت. في هاد اللقطه اللي غتكون واصلين النص وروتاسيون دو موتور ما بين 1 و 2 غيتحرك الرويد. دونك بعد ما يتحرك الرويد كتسنى تقريبا 2 سكوند وكتلاشي لومبرياج، كتخلي رجلك على لاكسيليراتور، كتقوم اكسيليري حتى تقريبا كيولي الروتاسيون دو موتور ما بين 2 و 2.5 حتى 3 اللي كتعني ما بين 2000 و 3000 جول بار مينيت. ثم في هذا الوقت كتورك على لومبرياج، كتطلق لاكسيليراتور وكدوز دوزيام. دونك ابخي دوزيام كتعاود تكليكي على لاكسيليراتور وتطلق لومبرياج، وهكا كتبقى غادا تروازيام كاتخيام سانكيام. يعني الصعوبه كتكون دائما في بروميير، هي اللي خاصك تحرك الرويد ببطء واكسيليري ما بين 1 و 2. دونك ابخي لو ديماراج كنوركو على الفران اي لومبرياج ندوزو بروميير، ثم نطلقو الفران اما، من بعد كنطلقو الفران وناكسيليريو ما بين 1 و 2 ونطلقو شويه من لومبرياج حتى يتحركو الرويد، ثم نطلقو لومبرياج كامل ونزيدو ناكسيليريو جيسكا 2.5. من بعد كنوركو على لومبرياج ونطلقو لاكسيليراتور ندوزو دوزيام، ثم نزيدو ناكسيليريو اون اوتر فوا جيسكا 2.5 ونوركو على لومبرياج نطلقو لاكسيليراتور وندوزو 3 ونزيدو ناكسيليريو كاتخيام سانكيام.
ديماري لا فواتور كنخلي الفران امان تيغي، كنكليكي على الفران اي لومبرياج ثم ندوز بروميير، ومن بعد كنطلق الفران امان ثم نطلق من الفرا وناكسيليري ما بين 1 و 2 اي او ميم طون كنطلق ان بو من لومبرياج حتى كيتحرك الرويت، ثم نطلق لومبرياج كامل وناكسيليري جيسكا 2.5 ثم نورك على لومبرياج ندوز الدوزيام بهدوء. في هذا الوقت كنكون طالق من لاكسيليراتور، من بعد كنطلق لومبرياج وناكسيليري اون اوتر فوا. لا بغيت نتوقف فببساطة يعني غادي نطلق لاكسيليراتور وغادي نكليكي ان بو على الفران اي امبرياج ونوقف بهدوء ثم ندير بوان مور. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.